ميشيل حايك يكشف تفاصيل جريمة ضخمة وغامضة يصل صداها أبعد الأفق. أخطر توقعات لبنان الجزء الثاني. أهلا بحضراتكم معانا في قناة الأبيض وحلقة جديدة ومهمة جدا من أخطر توقعات ميشيل حايك واللي هنتكلم فيها عن أهم توقعاته للبنان الجزء الثاني. توقعاته للأحداث اللي ممكن تحصل في لبنان، توقعاته للشخصيات، توقعاته لمستقبل لبنان في عام 2022، وإن شاء الله يحمل الخير والسلام للبنان الحبيب. بفكرك الأول تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل متابعي توقعات في العالم، ولو انت جديد معانا ياريت تشرفنا بالاشتراك وتفعيل الجرس علشان توصلك الفيديوهات كلها أول بأول. هنبدأ معاكم بأول توقعات ميشيل حايك اللي اتكلم فيها عن لبنان. اتكلمنا امبارح عن الجزء الأول، مجموعة من توقعاته للبنان ولرئيس الجمهورية وللانتخابات النيابية، والنهاردة هنتكلم عن باقي توقعاته المهمة والخطيرة. بيتوقع ميشيل حايك إن وجه لبناني معروف سيحاسب خارج الأراضي على مرأى ومسمع من الإعلام. تصادم وصدمات وخضات أمنية على أرض تنورين. بين تصفية حسابات والأخذ في الثأر سنشهد على عمليات انتقامية غريبة بأسلوبها وجغرافيتها ومكوناتها. ضربات قاسية تصيب كيانات ومؤسسات ذات صلة بالرئيس نبيه بري. طريق المطار سيتصدر المشهد. عقد زواج جديد بين السعودية ولبنان ولو المهر غالي. وفاة غير طبيعية تغيب شخصية بصفة حكومية. تنشغل صيدا بحادثة تتعرض لها شخصية بارزة. مسلسل التطورات الأمنية بين سور وصيدا مستمر شكلا وموضوعا. هزة طبيعية وغير طبيعية تضرب الجبل. رسائل شفوية وغير شفوية لإيقاف المفتي الجوزو عند حده. عمل انتقامي دموي في وجه مجموعة عناصر من فرقة مكافحة الشغب. إحدى السفارات في مرصاد الفتنة. تنشغل عائلة الراحل لقمان سليم بمفاجآت تخص لقمان وغيره. هجمات مسلحة وانفجارات واغتيال في طرابلس والآتي أعظم. طوق أمني حول مديرية أمنية. بيوم لن يكون نفق سليم سلام بسلام. تكريم التكريمات وأيقونة على صدر الأيقونة فيروز. بصورة غريبة تظهر صورة للقديس شربل في مكان لن يخطر على البال. في أفق الفنان فضل شاكر تغيير في مكان الإقامة وطريقة الإقامة. حدث ناري مرتبط بالفلسطينيين على الأراضي اللبنانية. يحرق أمكنة ويطال وجوه معروفة فلسطينيا ولبنانية. إدارة حصر التبغ والتنباك محاصرة بمفاجآت سريعة. تتفتح العيون بدهشة مما يحصل في عين المريسة وامتدادها. كاتم صوت في طريقه لتنفيذ جريمة ضخمة وغامضة يوصل صداها إلى أبعد الأفق. أحد انفجارات لبنان سيعيد نفسه. يستخدم سعد الحريري سياسة الصدمة ليعود كالشيخ سعد الحريري. القرار الظني بملف المرفأ يتقلب أكثر من مرة قبل أن يقلب جميع التوقعات. كمان بيتوقع ميشيل حايك فرض الإقامة الجبرية عن عدد من الوجوه والشخصيات، ويصارع نادر الحريري الارتدادات التي ستتجمع في أفق الأيام لديه. حصانة ميرنا الشلواحي برسم استهداف صغير. كوماندس قضائي لن يتوقف عند حدود التهديد. سيناريو الدرونز على بيت الكاظمي سيتكرر في لبنان. هناك أكثر من ورقة رسمية ورسمية جدا وإعلان حداد لأيام. مع كل نجاحاته بيتلقى إبراهيم كنعان إشارات مقلقة. تريزي شمعون من معركة إلى معركة. إعصار أرثوذكسي كنسي شعبي والنتائج حساسة. الخطر يلاحق وجوه إعلاميين ومقدمي برامج. موجة استنكار في خلدة أعنف من أي حدث سابق، وقرار شجاع لطلال أرسلان.
أعمال مشبوهة تخض المناخ الزحلاوي. بحر من قطع عسكرية في بحر لبنان وسوريا. حدث في سجن رومية وبعض السجون في لبنان. نداء استغاثة من المجلس الدستوري. البهائيون كلمة سوف تكبر وتتوسع. هناك فيلم لبناني طويل مش أمريكاني بطولة زياد الرحباني، ووزير الصحة فراس أبيض سيبقى أبيض رغم كل الوحول حوله لاستهدافه. فؤاد مخزومي ومن دون خوف يشق طريقه. موت شخصية حكومية. بين السطر والسطر قنبلة موقوتة. حادث لشخصية بارزة في صيدا. مسلسلات الحوادث الأمنية بين سور وصيدا مستمرة. محمد رعد عكس السير بدون بوليس التأمين. محاولات اغتيالات لرموز ذات صلة بحزب الله. زيارات مفاجأة لحزب الله تحبس الأنفاس، أما ضحايا الطيونة فلن يبقوا أيتام. أمام الرئيس عون معمودية نار بين صيبة عين أو رصد أو برج قوي، وسيبقى الرئيس عون في العهد، وبعد العهد سيبث موجات سلبية على أعدائه وحلفائه، وكما أيضا على القوات كذلك على حزب الله مرورا بنبيه بري. الدولار، ومن بعد ما شفتوا الدولار زي اليويو عامل طالع ونازل بالإيد، شايفه دلوقتي هيبقى عامل زي الرسور على دوسة رجلينا. صحيح الرسور ملوش سقف أو حدود، بس ليه مكان معين مش هيقدر يطلع منه أكبر من قدرته كرسور. وبيقول ميشيل حايك إن مشاكل هذه البلد، بيقصد لبنان، لو نقلناها لبلد تانية وشعب تاني كان ذلك البلد وذلك الشعب كان زمان وانتهى. شو ما صار احنا مش في رسم الزوال، لبنان باقي وراح يرجع أحلى كتير. أكيد لبنان بكرة راح يكون محكوم بموجات إيجابية، وسر لبنان ما راح يعرفوه أو يفكوه، محدش هيقدر يفهمه بسهولة. نعم في أمل، محتاج شغل وأكتر من طاقة إيجابية. مش مهم إمتى هنوصل، لكن المهم نبدأ. وقال ميشيل حايك إن التوقعات اللي قالها دي سواء السنة دي أو السنوات اللي فاتت، باعتبار إن الوقت اللي بيقول فيه الكلام ده هو ما يقدرش يحدد زمان حدوثه. ثانيا بيورد بالتوقعات أسماء ناس، مرة مع لقب ومرة مع حفظ الألقاب، بيقول إن كلهم سماهم بدون إذن منهم. وثالث حاجة بيقول يجب أؤكد إن اللي بقوله توقعات، يعني ممكن تحصل أو ما تحصلش، مع العلم إن بتمنى يحصل الحلو والأبيض. وآخر شيء بحب أقوله إن لما بتوقع أنا هقول حاجات مهمة لازم الناس تاخد بالها منها، وإن شاء الله الكويس بس هو اللي يحصل. دي كانت كل توقعات لبنان الفترة القادمة من 2022 اللي بتوقعها ميشيل حايك إنها تحصل، بالنسبة للأحداث، بالنسبة للشخصيات المهمة، بالنسبة للي شايفه في مستقبل لبنان. بشكركم جدا على حسن متابعتكم، ما تنسوش تعملوا لايك والاشتراك في القناة، هنستنى تعليقاتكم وآرائكم، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.